اوبا، اليوم مدلع ربعي بالكشتة بمچبوس. شوف اللحم. مچبوسنا غير مچبوس لحم، بس مو اي مچبوس، ribs، مچبوس ribs. بس خلصنا، يلا مشينا. طق الهواء طق. بالبداية نحمس بصل وثوم ونقط بهاراتنا الصحيحة. تالي ننزل ال ribs على حمستنا، ياخذ وي من الصوبين، كل وي 5 دقايق تقريبا، ونزل عليه ماي لعينه. من يغلي نشيل زفرته ان كان فيه زفره ونملحه. سكر عليه ساعة ونص، وتالي نسوي الحشو: بصل واصب عليه ماي لين تغير لونه، احط عليه كشمش ونخي حب مفيوح 20 دقيقة، انزل شوية زيت وبهارات الحشو راح اكتبها لكم بال caption، املح عليه واحط له منقوع الزعفران اللي اسويه. تالي بطل الجدر وطلع اللحم ونشخل الماي ونكبه على العيش ونملح. لا تخاف من الملح، العيش يشرب. الحين نحط منقوع الزعفران على لحمنا واذر عليه المطحون، واخذ ال torch واحرقه بال torch. انزل منقوع الزعفران على العيش واحط الحشو على جنب وارز ال ribs على العيش. اسكر تقريبا 20 دقيقة ياخذ وضعه، وتالي ننشب ومداخيل العافية.